بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. المشاهدين والمشاهدات، المتابعين والمتابعات، التلاميذ والتلميذات، مرحبا بكم في حصة جديدة من حصص نماذج الفروض المحروسة المخصصة للفترة الأولى، الدورة الأولى. إذا هنا في هاد الحصة إن شاء الله عندنا واحد النموذج ديال الفرض المحروس ديال الفيزياء والكيمياء، المستوى الأول إعدادي، فيزيك شيمي، بروميير اني كوليجيال. إذن دوفوار سيرفيي نيميرو ان، بروميير سيمستر، المسار الدولي بيوف. إذن هنا عندنا واحد النموذج غادي نحاولو نقراوه. عندنا ليكزيرسيس نيميرو ان، ريبوندي با فغي أو فو. إذن هنا قالك غادي تجاوب بصحيح أم خطأ. إذن هنا قبل ما أننا نتعاملوا مع النماذج ديال الامتحانات والنماذج، لابد أنكم تكونوا يعني مراجعين الدروس ديالكم ومراجعين مزيان باش هكا تستطيعوا أنكم تتعاملوا مع الفروض والامتحانات. إذن عندنا ليكزيرسيس نيميرو ان، لا بروميير كيسيون ريبوندي با فغي أو فو. إذن قالك غتجاوب بصحيح أو خطأ. L'eau douce représente 98% de l'hydrosphère. هنايا عندنا واحد عندنا قالك الماء العذب، أو الماء العذب قالك كيمثل 98% من الهيدروسفير. شنو هما لي زيدروسفير اللي شفتو؟ هما يعني داك الخزانات أو الاحتياطات، الخزانات ديال الماء العذب فوق يعني في الكرة الأرضية. إذن واش الماء واش الماء العذب كيمثل 98%؟ إذن هذا فو. إذن نكتبو هنايا فو. L'unité internationale du volume est le mètre cube. قالك هنا الوحدة العالمية للحجم وهي المتر كيوب، وهي المتر مكعب. سي فغي. إذن هنا نكتبو فغي. Un solide compact prend la forme du récipient. قالك هنايا واحد لو سوليد كومباكت، واحد الجسم الصلب يعني متراص، كياخد لا فورم ديال لو ريسيبيون. إذن هنا فو. هداك لو سوليد كومباكت ما عمرو غياخد هداك لا فورم ديال هداك لو ريسيبيون اللي غنوضعوه فيه. إذن فو. عندنا لي بارتيكول دون ليتا سوليد سون ديسبيرسي. قالك هنايا لي بارتيكول الجزيئات في واحد الجسم صلب قالك هما مفرقين يعني مشتين. هذا خطأ. يعني في الأجسام الصلبة كتكون الجزيئات منظمة بيناتها واحد الروابط يعني. إذن هنايا فو. ندوزو للسؤال الثاني. عندنا هنايا كونفيرتير، بمعنى لا كونفيرسيون. هادشي راكم شفتوه في السادس. لا كونفيرسيون هنا غنكونفيرتيو الليتر للديسيمتر مكعب، وغنكونفيرتيو المتر مكعب لليتر. إذن هنايا هادشي راه شفتوه في السادس، الوحدات ديال قياس السعات والحجوم. لأن ديما ديروا واحد الجدول قدامكم، ولا حاولوا تحفظوا هذاك الجدول، ديروا قدامكم وحاولوا تحفظوا العلاقة ما بين المتر كيب والديسيمتر كيب مع الليتر إلى آخره. إذن هنايا كذلك أنا هنا راه رسمتهم. إذن عندي المتر كيب والديسيمتر كيب، السنتيمتر كيب والميليمتر كيب، الديسيمتر كيب والهكتومتر كيب والكيلومتر كيب. بالنسبة للديسيمتر كيب في الوحدات كنوضعو الليتر، في العشرات الديكاليتر، وفي المئات الهكتوليتر. بالنسبة للسنتيمتر كيب في الوحدات الميليليتر، في العشرات السنتيليتر، هنا الديكاليتر بمعنى الليتر هنايا الوحدات ديالو، هاد ديسيليتر، سنتيليتر، ميليتر على اليمين، والليتر هنايا والديكاليتر والهكتوليتر على اليسار. إذن هذا هو. إذن شنو عندنا هنايا؟ عندنا سيكوند دو لتر. غنمشيو للليتر، غنديرو هنايا سيكوند دو لتر، نحطو دو هنايا في الليتر والخمسة هنا. شحال فيها من ديسيمتر كيوب؟ إلا كيما لاحظتو شحال فيها من ديسيمتر كيوب؟ إذن فيها 52 هي نيت. دونك هي نوضعو 52 ديسيمتر كيوب. هنا راه بقيت في الديسيمتر كيوب. غنشوف المتر كيوب، عندي 8 متر كيوب. غنمشي للمتر كيوب، غنوضع فيه 8 هنا. 8 متر كيوب. شحال فيها من الليتر هنايا؟ غنمشي للليتر. فين هو الليتر؟ غنكمل بالأصفار هنايا حتى غنوصل للليتر. إذن شحال فيها؟ فيها 8000 لتر. متر 8 متر كيوب فيها 8000 لتر. 8000 لتر.
إذن هذا هو. نشوفوا الآن السؤال الموالي، لا تروازيام كيستيون. شنو عندنا في لا تروازيام كيستيون؟ إذن الفرض راه يكون بحال هكا، يكفي أنكم تراجعوا الدروس ديالكم. remplissez le tableau ci-dessous. عندنا هنا قال لك نعمروا هذا الجدول هذا. le grêle, le lait, le riz, farine, essence, vapeur. دو هنايا لي كور سوليد و لي كور ليكيد و لي غاز. إذا هنايا بالنسبة لي كور سوليد الأجسام الصلبة، الكغيل هو داك هنايا دايرين هنا الكغيل هو داك الباراد، داك التبروري اللي كيكون كبير. إذا لو كغيل هنا هو داك التبروري، إذا كيتعتبر من لي كور سوليد. كومباكت ولا ديفيزي، إذا بالنسبة لو كغيل هو كومباكت. إذا غنكتبو هنايا كغيل. لو لي لي ليكيد، لو لي هو الحليب من لي كور ليكيد، إذا غنكتبو هنايا لي. عندنا لو غي، لو غي هو من لي كور سوليد ولكن إلي ديفيزي، يعني مقسم مفرق، دونك غنكتب هنايا غي. عندنا فاغين كذلك، فاغين هنايا تا هي من لي كور سوليد ولكن إلي ديفيزي، غنكتبو هنايا فاغين. عندنا إيسونس، إيسونس هذا راه من لي كور ليكيد، ليسونس، ليسونس. فابور دو، هذا فابور دو، دونك هذا سي ان غاز. فابور دو، بخار الماء، فابور دو. ندوزو الآن ليكزارسيس نيميرو 4. تيست او سولفات دو كويفر انيدر. قالك هنا غندير واحد التجربة بالسولفات دو كويفر انيدر. هاد التجربة هادي كذلك راكم شفتوها، درتوها في القسم وتعرضتوا ليها، طرقتوا ليها في الدرس. إذا شنو قالك هنا؟ دوني la couleur de sulfate de cuivre anhydre après l'avoir mis sur les substances précédentes. هنايا عندنا لي سبستانس هما هادو. لي سبستانس عندنا هنايا لا بوم، لا كري، لو جو دافوكا و لو سيل. لا بوم هي التفاحة، لا كري هو الطبشور، طباشير، لو جو دافوكا هو عصير الافوكا، و لو سيل هو الملح. إذا غنشوفو كل هاد الكويفر انيدر. ما معنى الكويفر انيدر؟ هو السلفات دو كويفر انيدر، بمعنى هو هذاك النحاس اللي هو يعني ما فيهش الماء، انيدر بمعنى داروا ليه ديزيدراتاسيون، بمعنى جفوه مزيان ما خلاوش فيه الماء، ديزيدغاتي. ابخي لافوار مي سور لي سبستانس بريسيدونت. اذا هنا غنوضعوه على كل سبستانس، غنديروه مع لا بوم ونديروه على لا كري ونديروه على الجو دافوكا ونديروه على لو سيل، وغنشوفو شمن لون غيعطينا، واش غيعطينا اللون بلو ولا بلونش. بلو، شنو اللون بلو؟ هو ما فيهش الماء. ملي غنوضعوه مع هاد لي سبستونس هادو غيعطينا اللون، يا اما غيعطينا اللون الازرق ولا غيعطينا اللون الابيض. الا عطانا اللون الازرق بمعنى انه راه هذيك الماده فيها الماء. ما عطاناش، عطانا اللون ابيض بمعنى هذيك الماده ما فيهاش الماء، بمعنى راها جافه. دونك هنايا بالنسبه لابوم، لابوم الا درنا لو كويفر انيدر، السلفات دو كويفر انيدر على لابوم، دونك اش من كولور غيعطينا؟ غيعطينا لا كولور بلو. هادي سي نورمال، علاش؟ لان التفاحه راه فيها، التفاحه فيها الماء. لا كري، الطباشير، الطباشير غيعطينا بلونش، لا كولور بلونش، سي نورمال، علاش؟ لان الطباشير راه جاف ما فيهش الماء. لو جو دافوكا، عصير ديال لافوكا، سي نورمال غيعطينا بلو لان راه غيكون عندنا الماء. لو سيل كذلك الملحه راه جافه، اذا هذه ما فيهاش الماء وبالتالي غيكون كولور بلونش، كولور بلونش. ندوزو ليكزيرسيس نيميرو 2. هاد ليكزيرسيس نيميرو 2 غير خاص غير بالسميات ديال بعض الادوات، وهادوك ادوات اللي كتستعملوا في المختبر، يعني هنايا السميات ديالهم. بالنسبه للسميات ديالهم هنايا هذه راه باينه، هذه هي، هذه كتلقاوها في لي زيكزيرسيس بزاف وكنلقاوها يعني كتستعملوها بزاف. هذه كتسمى ايبروفيت غراديي. اذا هذه ايبروفيت، سي اون ايبروفيت، دونك ايبروفيت مدرجه، يعني نكتبو غراديي.
éprouvette graduée. بالنسبة لهذا c'est un verre، هذا هو كاس أبي، يعني c'est un verre، عفوا c'est un verre أبي، c'est un verre أبي، كاس من يعني عنده هذاك القاع ديالو أبي. بالنسبة لهادي c'est un péché، c'est un péché، un péché. هادي c'est un fiole جوجي، هذا fiole جوجي، fiole جوجي. وهادي عندها واحد السمية ديال سمية إنجليزية، إغلان مايير. نشوفو l'exercice numéro 2 ولا la question numéro 2. Représentez le niveau du liquide contenu dans chaque récipient. هنا عندنا كل ريسيبيون عندنا هاد اليد هادي كتشير النيفو اللي غيكون فيه هداك لو نيفو ديال الليكيد. اذا هنا ببساطه غناخدو مسطره ديالنا وغنلاقيو وغادي نشوفو لو نيفو دون شاك ريسيبيون. دونك هنايا لو نيفو تقريبا نحاولو نقادوه، النيفو يكون افقي هاك. دونك هذا هو النيفو ديال هنا، وهنايا غيكون هذا هو لو نيفو هكذا، وهذا غيكون هكذا، يكون افقي. اذا حنا درنا النيفو في كل النيفو ديال لو ليكيد في دون شاك ريسيبيون. نشوفو دابا ليكزيرسيس نيميرو 3. ليكزيرسيس نيميرو 3 شنو عندنا هنايا؟ قالك pour mesurer le volume d'un solide de forme rectangle parallélépipède de deux méthodes différentes. On réalise l'expérience suivante. On verse un volume V1 d'eau dans l'éprouvette, puis on introduit le solide dans la même éprouvette. Quel est le volume correspondant ou la correspond à une graduation. إذا هنايا نعاودو نقراو l'énoncé. Pour mesurer le volume d'un solide de forme rectangle parallélépipède de deux méthodes différentes, on réalise l'expérience suivante. On verse un volume V1 d'eau dans l'éprouvette, puis on introduit le solide dans la même éprouvette. Quel est le volume correspondant à une graduation. إذا هنايا quel est le volume correspond à une graduation، هذا هو السؤال. إذا هنا شنو قالوا لنا؟ قالك باش نقيسوا الحجم ديال واحد لو سوليد على شكل متوازي المستطيلات، يعني ريكتانجل باراليلوبيبيد، دو ميثود، بجوج ديال الطرق مختلفة. غندي نديرو هاد التجربة التالية. شنو هي؟ قالك اون فيرس ان فوليوم في ان دون ليبروفيت، غنسكبو واحد الكمية، واحد لو فوليم ديال الماء في هاد ليبروفيت هادي، ومن بعد اون انترودوي لو سوليد، ومن بعد غادي هاد ليبروفيت غنجيبو هداك السوليد ونوضعو فيها، نجيبو هاديك ليبروفيت ونوضعو فيها هداك الباراليلوبيبيد دون لا ميم اوبروفيت. اذا هنايا قال لنا السؤال الاول كيلي لو فوليم كوريسبوندون ا اون غرادياسيون، بمعنى شنو هو الفوليم بالنسبه لتدريجه واحده. شوفوا معايا هنايا، غادي نشوفوا هنايا الا حسبنا هنايا شحال عندنا من تدريجه من هنا لهنا، 1 2 3 4 5. اذا اش غنديروا؟ اذا الا بغينا لو فوليم كوريسبوندون ا اون غرادياسيون غنرمزوا ليه في دي. هاد في دي شنو هو؟ كندي نديرو كناخدو مثلا غناخدو 40، ما بين 40 و 20 غنديرو 40 ونقصوا منها 20 ونشوفوا شحال من تدريجه صغيره بيناتهم. غنبداو بهنا وكاننا هنا عندنا الصفر 1 2 3 4 5. اذا ما بين 40 و 20 غنحسبوا 0 1 2 3 4 5 وغنقسموا على 5 ديال التدريجات تساوي 40 ناقص 20 راها هي 20، وغنقسمها على 5. 20 الا قسمتها على 5 غتعطيني 4. شنو هي الوحده؟ هي الميليلتر. دونك l'unité c'est le millilitre. Donc le volume correspond à une graduation, c'est 4 millilitres. La deuxième question, شنو عندنا في la deuxième question؟ Indiquez V1 le volume de l'eau
نشوفوا لو فوليوم دو لو. إذا قلنا هنايا إلا كانت عندنا هنا 20 نشوف هذا لو فوليوم هذا شحال هو. هذا 20 بكل تدريجة اون غرادياسيون وحدة فيها 4 مليلتر. بمعنى هذه 20 24 وزدنا عليها 4 غتولي هي 28. دونك V1 ديال لو فوليوم دو لو V1 إيكال à 28 مليلتر، هو 28 مليلتر. نشوفو دابا لا troisième question. indiquer V2 le volume de l'ensemble liquide plus solide. إلا بغينا لو فوليوم ديال لونسومبل ديال المجموعة كاملة ديال لو فوليوم ديال لو و بلس لو فوليوم ديال لو باراليليبيبيد، دونك غنجيو لهاد لي بروفيت الثانية هو V2. دونك واش قالوا لينا V2 هنايا، دونك غنديرو V2 إيكال نحسبوها V2 هنايا راه واصلين حتى ل 40 وغنزيد واحد التدريجة صغيرة غنزيدو 4 بمعنى غتجينا هي 44. دونك V2 est égal à 44 مليلتر. دونك هي 44 مليلتر. نشوفو لا كيسيون 4. ديدوير في لو فوليوم دو سوليد. إذا هاد إلا بغينا لو فوليوم دو سوليد حنا درنا لو فوليوم ديال لو بوحدو حسبناه وحسبنا لو فوليوم ديال لونسومبل. دونك إلا بغينا لو فوليوم ديال لو سوليد غنديرو هو هاد الفوليوم هذا ونقصو منو هذا. دونك لو فوليوم دو سوليد غنرمزو ليه في إيكال، دونك غنديرو هي V2 موان V1. دونك V1 V2 راه هي 44 غنقصو منها V1 هي 28. دونك 44 نديرو 44 نقصو منها 28. 14 ناقص 8 هي 6 نرجعو لواحد 4 ناقص 3 دونك هي 16. دونك لو فوليوم دو سوليد سي 16 مليلتر. دونك هي 16 مليلتر. كابيلتون ساد ميثود قالك شنو كنسميو هاد الطريقة هادي. راكم درتوها في نعم في التمارين ودرتوها حتى في الدروس. الطريقة هادي اش كنسميوها؟ ديبلاسمون دو ليكيد، بمعنى انتقال ديال السائل هو هنا كنقصدو به هو الماء. دونك سات ميثود اش غنقولو؟ دونك اش نقولو اون ابيل cette méthode la méthode du déplacement du liquide، يعني انتقال ديال السائل. Sixième question. Est-il possible d'utiliser cette méthode pour mesurer le volume d'un morceau de sucre? Justifie. قالك هنا واش ممكن أننا نستعملو هاد الطريقة باش نحسبو الحجم ديال واحد القطعة ديال السكر؟ علل جوابك. هنا لاحظوا معايا هنا هذا سي ان سوليد، خاص بعدا هاد لو سوليد هذا يكون واحد ان سوليد كومباكت. علاش يكون كومباكت؟ بمعنى متراص، بمعنى واخا نديروه في الماء ما يوقع عليه لا ذوبان لا والو. ولكن في الحالة هنا إلا درنا قالك هنا واش ممكن نحسبو نديرو هاد الطريقة باش نحسبو الفوليوم ديال المورسو دو سكر؟ هنا ما يمكنش. علاش؟ لأن السكر غادي يذوب لينا في الماء وبالتالي ما غنحسبوش الحجم الحقيقي ديال هذه قطعة السكر. دونك هنايا غنقولو on ne peut pas mesurer. نكتبو هنا on ne peut pas mesurer le volume عفوا هنايا le volume d'un morceau de sucre. علاش غنقولو؟ car il va se fondre غادي يذوب لينا il va se fondre غيذوب لينا في الماء dans l'eau. il va se fondre dans l'eau. بالتالي ما غاديش نحسبوا الحجم الحقيقي ديالو. سابعا ولا septièmement sachant que le solide précédent a les dimensions suivantes. هنايا précédent عندها 1 précédent a les dimensions suivantes. قالك هاد لو سوليد هذا الباراليليبيبيد هاد لو كور سوليد هذا عنده الابعاد هما هادو الابعاد ديالو.
دونك الابعاد ديالو هما هادو. شنو عنده؟ لا هوتور 2 سنتيمتر، لا لونغور 4 سنتيمتر، ولا لارجور 2 سنتيمتر. قال لك هنا vérifier mathématiquement le volume obtenu précédemment. اذا قال لك تحقق هنا باستعمال رياضيا من هاد لو فوليم اللي لقينا هنايا. لو فوليم اللي لقينا هنايا هو شحال؟ لقينا الفوليم ديال لو سوليد، لقيناه هو 16 مليلتر. دونك 16 مليلتر غنحولوها للمتر كيوب، وغادي نتحققوا واش فعلا راه هو هذاك الحجم اللي لقينا في الاول ولا لا. دونك الا بغينا نحسبوا لو فوليم ديالو، دونك في دونك ايكال اول حاجه بعدا خصنا هنايا. اذا هنا عندنا الوحده هي السنتيمتر، بمعنى راه موحده الوحدات. اذا هنا السنتيمتر ما يمكننا نحسبوا هنا الفوليم حتى يكونوا الوحدات موحدين، يكونوا عندهم وحده. دونك نبداو في شنو هو؟ دونك غنديروا لا هوتور في لا لونغور في لا لارجور. اذا غنديروا لا لارجور هو 2 في لا لونغور هي 4، اذا غنديروا 4 فوا 2 فوا لا هوتور هي 2. حنا كنعرفوا بان في راها كتساوي هي لا لونغور فوا لا لارجور فوا لا هوتور. ال كبيره هي لا لارجور، و ال هي لا لونغور، و ال هي لا لارجور، و اش هي لا هوتور. دونك ايكال دونك 4 فوا 2 سي 8، 8 fois 2 égale 8 fois 2 est égal à 16 سنتيمتر كيوب. غنجيو لهنا الجدول ديالنا وغنشوفوا السنتيمتر كيوب فين كاين. السنتيمتر كيوب عندي هو هذا، السنتيمتر كيوب هو هذا. دونك شحال عندنا 16. ها هي نمثلو 16 ديالنا، راه 16 سنتيمتر كيوب هنايا كما كتلاحظوا. دونك عندنا 16، لقينا 16 سنتيمتر كيوب، راها هي 16 مليلتر، هي 16 المليلتر. دونك هنايا غنجيو هكذا ايكال 16 مليلتر. صحيح هي هاد 16 اللي لقيناها هي هي 16 مليلتر. دونك حنا تحققنا رياضيا باستعمال الابعاد ديال هذاك داك لو كور سوليد. اذا موعدنا في حصه مقبله بحول الله، غتكون ان شاء الله في الفرنسيه او ماده اخرى ولا الرياضيات. الى ذلكم الحين دمتم في حفظ الله ورعايته، والى اللقاء.